يعني راح لنا يعني الركزه تاع سطيفي راحت، والله يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله. خويا راهو غايدني بزاف اخويا، تربيت معاه، عشت معاه كلش، وهذا ما ندعيو له ان شاء الله بالرحمة كلش. اليوم فقدت الساحة الفنية الفنان والمغني الكبير سمير السطايفي، سمير المعروف على المستوى الوطني وعلى المستوى العالمي، نقدر نقولوا له اللي فقدناه اليوم على مرض عضال ان شاء الله. حنا لو كان نبداو نحكيو الحياة تاع الفنية وما نحبسوش هنا، حنا عسى نقول ربي يرحمه، الله انا لله وانا اليه راجعون. كان يلعب مع l'Entente وفنان وخدم prothésiste، كان يخدم prothésiste dentaire عند بوزديره، فهمتني ولا، ومن بعد خدم في السوناليك مع les Allemands، فهمتني. Il a tourné un peu la bosse تاعو partout، بصح الفن ما حبش يخليه. مات فنان، il est mort en héros، والله غير il est mort. شوف il a eu le courage حتى مات، لحقنا عليه والله دمعته ما طاحت، يعني ما خلاص il a accepté la vie تاعو، الله يرحمه ويوسع عليه. اخونا وشيخنا فنان سطيف ومعروف لدى يعني الجزائر، القطر الجزائري، نتمنى له يعني تربينا معاه وخدمنا معاه، وربي ان شاء الله يرحمه برحمته الواسعة ويرحم امه محمد اجمعين ان شاء الله. سي سمير انا كنت صغير خدم معايا prothésiste عن طار بوزديره، نطلبوا له الرحمة، وولد سطيف وفنان، وهذا عرق راح من سطيف، نطلبوا له الرحمة ان شاء الله. ربي يرحمه مسكين، ربي تربينا تولع البواره، نقول وقعوا عليه شيخ ولد بلاد زوالي، ربي يرحمه.